واخيرا جوجل تهبط لنا application تعطيك كلمة السر نتاع اي حاجة حليتها في تليفونك. معناها كانك ناسي mot de passe نتاع فيسبوك، تيك توك، انستغرام، اي حاجة تخيلها في مخك موجودة في l'application هذي. OK، طبعا نوريك كيفاش. قبل هذا abonner كان ماكش عامل لي، نقرتين على الشاشه، ضغط على ال flèche هذا، اعمل اعاده النشر باش ما تضيعش الفيديو. OK، تمشي ال Play Store ولا App Store وتكتب مدير كلمات المرور جوجل. OK، تنزل recherche باش يطلع لك l'application هذه، ولا نفس الشيء تكتب gestionnaire de mots de passe، تعمل لها installer، هذه تهبط لك في تليفونك. تمشي direct، ملي تحلها باش تعطيك direct les mots de passe. هي automatiquement باش تكونكتي مع الجيميل نتاعك، donc باش يعطيك اي mot de passe حليته بالجيميل ذاك bien sûr، وانت تبدا عامل له enregistrer. OK، تمشي لاي حاجه، مثلا انت مضيع فيسبوك، انا مثلا عندي سبعة كونتوات تو، تنزل هنا. OK، تحل البصمة نتاع تليفونك ولا mot de passe ولا انت شنو عامل، باش يعطيك les mots de passe نتاع فيسبوكاتك اللي حليتها من كل. OK، كي تحب ال mot de passe نتاع اي فيسبوك تنزل على العين هذي. OK، هكا مثلا، voilà هذاك ال mot de passe. كان ما نجحتش معك الطريقه، اكتب لي نوع تليفونك ولا ال version اللي عندك وانا نبعث لك كيفاش تعمل.